عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا زينا تقرنيا 24 يوتيوب شانل تخطاتلتي كما يتصنحوا نلوم على الزحارنا يوم زيناتات بخمس الساعة كغربوا يوم حبيركم منها تصنحوا أبي إثيوبيا كوميشنر بوليس هاب قيد كم ذاته تقليتو كوميشنر بوليس كل غامبيلا اوغلا اوجلو بعلت حدا ترمشات اب تحت قيد خمزاتو بعلت بيتون ايثيوبيان انسايدر زتبهاله معخن حبيرا ابالات بوليس فيدرال بحامس اب كتما غامبيلان زتطرطرو سبات نمسار اب زوفرلو اب زنبراوان دمص تايت كم تسمع نبرت تكلل غليصم الله شمو خيغلص زحاتتن اب زي منغستاو تكال زسرحن نبار كتما غامبيلا بحامس دحر قطري بناي فيدرال بوليس مخاين كوسودو خمزراين يوني ايثيوبيان انسايدر حبيرو كافتوم زتاسور سبات حالتات صطتان سرحتنياتات منغستاو تكالاتن اتخلل كم دركوهم دم عملاخيتو ترطورات نمسارا بستخايد سرحيت اتحاد نبار الدمص تايت خمسه مع غليصيو كالي ايثيوبيان انسايدر زراربو نبار غامبيلاون بتمساسالي حبريتا هيبوي كوميشنر بوليس غامبيلا ايتو اوغلا كابتن بحمص بفيدرال بوليس اب تحت قيد كابزاتو ترطورات اتحاد مخانو بعلت بيتون ايثيوبيان انسايدر حبيرالا اب كلل غامبيلا زركو ابالات بوليس بحالتات صدتا اب تحت قيد كاتو زناي مجمرتا ايكونن قدم 3 عامات حلاف كوميشن بوليس اتكلل زنبره ايتو اوغلا وانغن مس 10 دخلت ابالات صدتا اب قيداتيوم نيروم يوم تحجاب قيد زاتو بوليس كوميشنر اوغلا اب زحلف ورح مسكرم حلاف كوميشن بوليس غامبيلا خوين زوتو شمنتغون نماسرت كوميشنر اوغلا زملكت كاب سب سلطان اتكلل حبريتا نمركاب زتغبره تدغاغام فتنتات ايتعوتن يبل اتزرخبنا يا حبريتا كوميشن سبا مسلات ايثيوبيا ب 26 تحساس 2025 اب زوصو مغلصي كاب موداتا زحلف ورح حدار اب كلل غامبيلا اب زغاطم مفرس صدتان غچتن قطرهم دي تفلت سبات تقاتلهم تغوديوم كبل افليتو نيريو از كم ديلن كله لعلو تعززت سراويت ايثيوبيا بلعل قيح بحر زنصاصره تررت مغلصات يهبلو كابتوم تررت مغلصات زهبو بمقصال حجون ميجر جنرال تشوم غمچون قيح بحري بهصص كنحزولنا كبل تحنيلو ات ميجر جنرال غداي ودا بحر غداي هلاويو هلاونا نا ايثيوبيا دما هلونا بحر يكنبل كلنا امونغو هاغراو ربحاتاتن ايثيوبيا نه هلاو ربحا مالتيو حقي ايثيوبياوين كاب حق سلازرحقو تحقا يردون يوم غداي ودا بحري غداي هلاونا يكنبل كلنا ون حقيو هاغراو اجندا يو هلاونا كنبل كلنا ناي غزاوتنا ناي حرستا غزا ناي نغاري غزا من اسين تمهراين ناي كل سبيو مو هاغراو اجندانا مخان كنردو علنا كبلا تحساسيبو تعزاز سراويت وسيخو حج زغاطمنا زلو بدهو از حج زلو ولدو انت دازي تسكيمو قصال ولدو داغماي كيسكو مخن كلخللو كنكللنا حقيو نحنا حيالاتنا حدا مخانن هاغراو اجندانا مخانون كنسغروينا لنا اينا نحسب كنرهوينا عالم مسانا دو يلالا نز غداي دما بينا كنتولنا كبليو تحني زلو بخالو غندما سراويت سودان ابزفنوا حدش متقعتي كالو توسخت ختماتات وني قصاصر كم زلونا تغلصي يزركب سراويت منግስት سودان اب لعلعتو حيل دعم السرع عبيت عواتات يمزغ مهلاو سودان تريبون زتبالت نايت هاجر زعبيت غازيطا زحبرت انتخون بمسرت تحبريتاون سراويت منግስት سودان اب زغنيات بزكايدو زلو متنا سفيح متقعتي اب تحت حيلتا دعم السرع نزصنحا اب زوتا دارفورن كوردوفان زركبا بركت زبلا استراتيجيكاوان كتماتاتن عدتاتن كمنزعك يللو تكاب حورات امارات عرب زرخبو درونات تحجزو مختكر جميرو زنبره دعمل سريع ابزوان زي تداخم بوتاتاتو بعلي لقم هلاو انت فليطلو كابز بتوسخي سراويت سودان نفاريت امارات ابني على هاريمو كم زودقو انت غليصلو ابصعقو تهدراو متقعت زلو سراويت سودان وانت امارات زخونت نفاريت ابرسه كتما دارفورني على 50 كم زودقو ني تغليصو بخالو غندما سعود عرب كاله حدش متقعت خمس فصمت تغليصلو سعود عرب زي داغم متقعت اب لعلنايت بحبرات امارات عرب زدغف وغنا يمن متقعت موسادا يحبر يزلو ات متقعت اب لعل بيت مخردوبا مسغاغر نايت هاجر مخانون ناي سعود عرب حيلتات متقعتات يقصل كم زلون ون زحبروتو منجتات كونتات يمن معرف ات هاجر انقيدا تبغيسا خم زلاون ينغرلو سعود عرب اب يمن تكايدو زلا متقعتي منتلو علاونتان غزاتو حدنتان صطتان لا تكايدو خم زلا زغلصت كوينا بمريتن بماين سماين متنا سفيح متقعت موسادا تقصل كم دلاونا حبيرا از كم ديلن كلو حبرات امارات عرب ابي من نزركبو تهدراو معسكر سحبا مهلاون كملكتن كلو تهاجر كابي من كتوصن كلا بناي مغعازيا نفاريت مخانون مكوننات ابالات بيت صحفت حيزا موصاون يزغلز زلو از كم ديلن كلو لالاونت اواغ عداغا كم زياتو ايرترا غليصا
ኤርትራ ሉዓላውነት ኣብ ዋጋ ዕዳጋ ዝኣቱ ከም ዘይኮነ ናይ ኤርትራ ናይ ሚድያ ማዕኸን ሻዕብያ ኣብ ዘውፅኦ ጽሑፍ ገሊጹ ኣሎ። ሉዓላውነት ሕጋዊ መሰል ምዃኑን ክስረዝ ዝኽእል ፍሉይ መሰል ከም ዘይኮነ እውን ኣብቲ ጽሑፍ ዝተሓበረ ኮይኑ ናይ ጎረቤት ሃገር ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ሉዓላውነት ኤርትራ ዘለዋ ጠመተ ሓደገኛ ምዃኑን እውን እዩ ገሊጹ ዘሎ። ናጽነት ኤርትራ ብቐንዱ ንኢትዮጵያን ወደብ ባሕርን ምኽላእ ምዃኑን ክሕብሩ ዝጸንሑ ምንጭታት ኢትዮጵያ ወናኒት ባሕር ምንባራ ዝገልጽ መሰረት ዘይብሉ መግለጽታት ናይቲ ሃገር ካብ ግዜ ናብ ግዜ ክውስኽ ምጽንሑን ዝኾነ ሕጋዊ ባይታ የብሉን ክብል እቲ መግለጺ ሓቢሩ ኣሎ። መግዛእቲ ጣልያን ኣብ ኤርትራ ኮኔልካን ናይ ኢትዮጵያ ዋንነት ባሕሪ ንምጥፋእ ምዃኑ ዝሕብር እቲ ናይ ኢትዮጵያ መግለጽታት ድማ ብዛዕባ መግዛእታዊ ወደባት ዘለዎም መመልከቲ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ምዃኑን ኤርትራ ካብ ጎረባብታ ቀዲማ ሃገር ዝኾነትን ሃገር ምዃናን እውን እዩ እቲ ናይ ኤርትራ መግለጺ ወሲኹ ዝሕብር። መግዛእታዊ ሕንጻጽ ወደባት ንኢትዮጵያ ደይመደይልካ ባሕሪ ንምኽላእ ዝተበገሰን ዝተፈጸመ ከም ዘይኮነን እቲ ናይ ኤርትራ መግለጺ ኣነጺሩ ኣሎ። ኣብ መወዳእታ ፕሬዚደንት ትራምፕ ኣብ ውሽጢ ቬንዙዌላ ዝርከቡ ቦታታት እንተላይ ወተሃደራዊ ትካላት መጥቃዕቲ ንኽካየድ ድሕሪ ምእዛዙ ከቢድ ዝተባሃለ መጥቃዕቲ ከም ዝተፈጸመ ዝተገለጸ ኮይኑ ፕሬዚደንት ናይቲ ሃገር ኒኮላስ ማዱሮ እውን ኣብ ትሕቲ ቁፅጥር ከም ዝወዓለ ተገሊጹ ኣሎ። ካብዚ ብተወሳኺ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ፕሬዚደንት ቬንዙዌላ ኒኮላስ ማዱሮን በዓልቲ ቤቱን ከም ዝተማረኹ ዝገለጸ ኮይኑ ኣብዚ እዋን እውን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ርእሰ ከተማ እቲ ሃገር ሰፊሕ መጥቃዕቲ ተካይድ ከም ዘላ ሰብ መዚ እቲ ሃገር እናገለጹ እዮም ዝርከቡ። ትራምፕ እውን ኣብ ልዕሊ ቬንዙዌላ ሰፊሕ መጥቃዕቲ ከም ዝተካየደ ዘረጋገጸ ኮይኑ ኣብቲ በዓሉ ዝውንኖ ትሩዝ ሶሻል ከም ዝዘርግሖ መግለጹ እውን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ቬንዙዌላን መራሒ ፕሬዚደንት ኒኮላስ ማዱሮን ዕዉት መጥቃዕቲ ፈጺማ ንሱ በዓልቲ ቤቱን ድማ ተማሪኾም ካብቲ ሃገር ንኽወፁ ተገይሮም ኣለዉ ብምባል እዚ ስርሒት ድማ ምስ ኣኽበርቲ ሕጊ ኣሜሪካ ብምትሕባር ዝተገበረ እዩ። ዝርዝር ድማ ክስዕብ እዩ። ሎሚ ኣብ ማር ኣላጎ መግለጺ ክወሃብ እዩ የቐኒልና ክብል እዩ ገሊጹ። ኣሜሪካ ንኒኮላስ ማዱሮ ኣህጉራዊ ትካላት ዘይሕጋዊ ምስጋር ዕፀ ፋርሲ ይመርሕ ኣሎ ክትብል ካብ ነዊሕ እዋን ክትከሶ ዝጸንሐት ኮይና ማዱሮ ድማ ነዚ ክሲ ክነጽጎ ጸኒሑ እዩ። ትራምፕ ማዱሮ ብኸመይ ከም ዝተተሓዘን ናበይ ከም ዝተወሰደን ዝርዝር ሓበሬታ ዘይሃብ እንትኾን መንግስቲ ቬንዙዌላ እውን ነዚ ክሳብ ሕጂ ኣይረጋገጸን ዘሎ። ብኻልእ ወገን ድማ ሚኒስትር ምክልኻል ቬንዙዌላ ኣብ መላእቲ ሃገር ብቕልጡፍ ወተሃደራዊ ሓይልታት ከም ዝዋፈሩ ኣፍሊጡ ኣሎ። ቭላዲሚር ፓደሪኖ ሎፔዝ በቋንቋ እስጳኛ ብሬድዮ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኣብ ቅድሚት ኣብ ልዕሊ ቬንዙዌላ ዝተኻየደ ዝኸፍአ ወራር ስሙር ግንባር ተቃውሞ ንኽካየድ ዝጸውዐ ኮይኑ ቬንዙዌላ ኩሎም ዕጡቓት ሓይልታት ክዋፈሩ ምዃኖም ትእዛዝ ማዱሮ ትኽተል ከም ዘላ እውን እዩ ገሊጹ። ኣጥቂዖሙና እዮም ግን ኣይገዝኡናን እዮም ክብል እቲ ሚኒስተር ምክልኻል ወሲኹ ገሊጹ ኣሎ። ሓደ ሴናተር ኣሜሪካ ድማ ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ማርኮ ሩቢዮ ድሕሪ ምምራኽ ኒኮላስ ማዱሮ ኣብ ልዕሊ ቬንዙዌላ ተወሳኺ ስጉምቲ ኣይወስድን ዝብል ትጽቢት ከም ዘለዎ ገሊጹ ኣሎ። ማይክሊ ፕሬዚደንት ቬንዙዌላ ማዱሮ ምስ ሩቢዮ ድሕሪ ዝገበሮ ናይ ቴሌፎን ጻውዒት ምእሳሩ ኣረጋጊጹ ዝበለ ኮይኑ ንሱ ማለት እውን ሩቢዮ ሕጂ ማዱሮ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣሜሪካ ስለ ዘሎ ኣብ ቬንዙዌላ ተወሳኺ ስጉምቲ ከም ዘይወስድ ይግምት ክብል እዩ ሴናተር ገሊጹ። ሊወሲኹ እቲ ናይ ኣሜሪካ መጥቃዕቲ ነቶም ናይ ማእሰርቲ ትእዛዝ ዝፈጸሙ ዝነበሩ ንምክልኻል ዝተፈጸመ እዩ ዝበለ ኮይኑ ኣቐዲሙ እውን ኣብ ኤክስ ኣብ ዝጸሓፎ ጽሑፍ ኣዋጅ ኩናት ወይ ወተሃደራዊ ሓይሊ ንምጥቃም ፈቓድ ኣብ ዘይብሉ ነዚ ስጉምቲ ብሕገ መንግስታዊ ምኽንያት ከመኽንዮ ዝኽእል እንተኾይኑ ንምፍላጥ ብሃንቀውታ ይጽበ ኢሉ ነይሩ እዩ።